وأشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى السبيل الأقوم، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعرفوا للعلم قدره، واجتهدوا ما استطعتم تفقها في الدين، فمن يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. واسألوا أهل العلم عما أشكل عليكم، واعمروا أوقاتكم بالعلم النافع، فليس العلم محدودا بسن معينة، ولا مقيدا بمرحلة محدودة، ولا منتهيا بنيل شهادة عالية. واعلموا أنكم في زمان لا مخرج لكم من فتنه إلا بالتسلح بالعلم النافع. وإذا كان العالم يشهد إقبالا وصحبا، فينبغي أن يتوج هذا بالعلم النافع ليرسي قواعده ويضبط مسالكه ويعصمه من الانحراف بإذن الله. كذلكم يجب على القائمين بالدعوة وأعمال الحزبة أن يكونوا على علم بما يدعون إليه، وطريقة الدعوة إلى الله بالحكمة والموعظة الحسنة، حتى لا تحصل مجاوزة للحكمة ووقوع في المضرة الناتجان غالبا عن قلة البضاعة في العلم هذا. وإن من الظواهر الخطيرة في هذا المجال ظاهرة التعالم وادعاء بعض الناس العلم وهم ليسوا كذلك، بل ليسوا من أنصاف المتعلمين، فينشأ عندهم من الجرأة على الله وعلى رسوله صلى الله عليه وسلم، ومن إصدار الفتاوى والنيل من أهل العلم المعتبرين ما يسبب خطرا كبيرا على المجتمعات. فاتقوا الله عباد الله، وأتبعوا العلم بالعمل والدعوة إلى الله، كل ذلك بخطى متوازنة لا إفراط فيها ولا تفريط، وبذلك يحصل النفع العظيم والخير العميم بإذن الله. ألا وصلوا وسلموا رحمكم الله على معلم الناس الخير، النبي المجتبى والرسول المصطفى، كما أمركم بذلك ربكم جل وعلا. فقال تعالى قولا كريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فيا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.